يا اهلاويه، اول ماتش ودي للاهلي مع ريفيرو كان قدام باتشوكا وبدا يوضح ملامح فريقه. شفنا لعيبه ظهرت بشكل قوي وناس تانية ممكن تكون دكه. فعشان كده انا قررت اعمل فيديو مختلف شويه، انا وانتوا هنلم تشكيل الاهلي في كاس العالم للانديه. هقول لكم كل الاسامي من القائمه الرسميه وانتوا تقولوا مين لازم يبدا. وفي اخر الفيديو هقول لكم انا شايف التشكيل المثالي من وجهه نظري. نبدا بحراسه المرمى، مين شايفه يبدا؟ محمد الشناوي، مصطفى شوبير، مصطفى مخلوف، محمد سيحه. الدفاع عايزين نختار حسب الخطة 3 مدافعين ولا 4. الاختيارات هي ياسر إبراهيم، أشرف داري، مصطفى العش، بيكم، عمر كمال، خالد عبد الفتاح، يحيى عطية الله، كريم الدبيس، أحمد نبيل كوكا. خط الوسط اختار مين؟ أليو ديانج، إمام عاشور، مروان عطية، حمدي فتحي، قفشة، بن رمضان، أحمد رضا. الهجوم هتلعب بإيه؟ جناحين ومهاجم ولا 3 قدام؟ الاختيارات هي طاهر محمد طاهر، تريزيجيه، حسين الشحات، زيزو، بن شرقي، جراديشار، أسامة أبو علي. وبالنسبة لتشكيلتي أنا بعد ماتش باتشوكا، في حراسة المرمى مصطفى شوبير، الدفاع بيكهام، حمدي فتحي، ياسر إبراهيم، الوسط زيزو، تريزيجيه، مروان عطية، بن رمضان، إمام عاشور. الهجوم بن شرقي وأسامة أبو علي. الخطة 3-5-2 بتتحول 5-3-2 في الدفاع، بتدي توازن قوي. دلوقتي دورك، قولي تشكيلتك في الكومنتات وأنا هعرض أفضل تشكيلات في الفيديو الجاي. سلام للمرض الأحمر.